شكون كان كيلعب في الملاعب المغربيه وكان كيشتم فينا من بعد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نكتشف لكم قصه من القصص ديال النفاق الرياضي اللي وصل لحد الان. تخيل معايا كتعطي دارك شي واحد باش يسكن فيها فابور، وهو من بعد كيخرج ويقول لك دارك خايبه وما كتسواش والو. هادشي بالضبط اللي وقع للمغرب، ودابا جا الوقت باش نقولوا خلاص. الموضوع الرئيسي اليوم غادي نهضروا على الاخبار مهم في الرياضه المغربيه. اخبار كيقول بلي المغرب غادي ياخذ القرار كبير وحاسم. بكل بساطه المغرب ما بقاش غادي يخلي المنتخبات حلف الغرب افريقيا يلعبوا الماتشات ديالهم في الملاعب المغربيه. شكون هاد المنتخبات؟ منتخبات البلدان ديالهم ما عندهمش ملاعب معتمده من الكاف. الاتحاد الافريقي كره القدم مصادقش على الملاعب ديالهم، ما كيحترموش المعايير ديال الكاف. وعلاش المغرب خدا القرار من دابا؟ تقارير كتقول بان هذا القرار جا كرد الفعل، رد الفعل المواقف الاخيره ديال الدول. شنو هما هاد المواقف؟ اولا دعموا السنغال بكل وضوح، ثانيا انتقدوا المغرب والتنظيم ديالو البطوله الافريقيه الاخيره. يعني كنا كنعطيهم الملاعب وهما كيعطيونا الانتقادات. المغرب كان كيدير شنو قبل؟ المغرب كان يستضيف هاد المنتخبات اللي كيخليهم يلعبوا الماتشات ديالهم، كان مضيف في الملاعب المغربيه وكيتحمل تكاليف المصاريف ديال التنظيم. علاش؟ حتى الدول ما عندهمش البنيه التحتيه، راكم عارفين، ما عندهمش الملاعب مزيانه معتمده. يعني بالمغربيه كنا كنخلطوا فلوسنا باش نعاونوهم. دابا المغرب قال لهم بلاتي خلاص، بخصوص التنظيم ديال كاس العالم، التنظيم ديال كاس الافريقيه ديال النساء، قال لهم شهر 3 هو باغي يلوحهم. قال لهم الملاعب ما فارغاش كيلعبوا فيها الانديه. البطوله الوطنيه الراجل وداد الجيش، راكم عارفين. او الحروف الكبيره المغرب قرر يوقف هذه الخدمه، ما بقاش غادي يتحمل لا التكاليف ولا المصاريف، ما بقاش غادي يفتح الملاعب ديالو المنتخبات. الرساله الواضحه وباينه، اللي بغى يهاجم المغرب وينتقده ما كاينش، ما يمكنش في نفس الوقت يجي يستافد من الملاعب المغربيه. قرار ديال المغرب كيقول الكرامه فوق كل شيء، وفي الاخير هذا الشيء درس لكل واحد احترام متبادل ولا ما كاينش. هذا الشيء كامل اللي عندنا اليوم. شكرا لكم على المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. خلونا ان شاء الله يكون وشي سكريبت في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو شي جديد. وتحياتي.